السلام عليكم. أهلنا الطيبين السامحين الزينين. نحن طبعا في أحسن مكان في السودان، في أجمل بقاع العالم. شايفين السحابة دي؟ شايفين الزراعة دي؟ شايفين المناظر الخلابة الطبيعية السمحة دي؟ احنا عايشين فيها يا جماعة. والله احنا أحلى ناس، أحلى ناس بطبيعتنا بجمال خضرتنا وزراعتنا. زارعين سمسم وزارعين العيش وزارعين القطن. الحمد لله رب العالمين، دي نعمة. طبعا يا اخوانا داير اوصف لكم جزء من الجمال بتاع الجزيرة. مهما كان احنا هسه ماشيين في حكاية بتاعت 3 4 5000 فدان زراعية. والله الحمد لله رب العالمين، دي نعمة. انا غايته بس داير اوصل لكم صيغة الحاجة اللي احنا هسه قاعدين فيها، او الطريقة اللي احنا ماشيين فيه. سلونا على الطريق شوية كده عشان يشوفوا الحاصل. دي كلها طبعا حياة من نعم ربنا يا اخوانا. يا سلام يا اخ، والله ربنا صحيح يديم من قلب النعم. الجزيرة، من أرض المحنة. نحن هسه قاعدين في أرض المحنة، أنا وحذيفة، معاكم حذيفة طبعا. الجزيرة الخضراء. خضراء أكتر من كده تاني فيها جماعة؟ تاني في خضراء أكتر من كده؟ بالنسبة لأخواننا المغتربين، كلمة لأخواننا المغتربين يعني. أما بالنسبة لأخواننا المغتربين، والله حي ربنا إن شاء الله يرد غربتكم سالمين وغانمين. كويس. تاني حاجة، أمشوا حتيجوا راجعين تاني لبلدنا دي. الخضار بس ما تنسوا والحياة بلدنا دي يا والطبيعة جماعة. دي، عارفين الطبيعة دي. الطبيعة دي أهم حاجة، الطبيعة دي أهم حاجة والله، ما تنسوها. ترى البلد دي ريحته، ما تنسوا ريحة البلد دي. ما بتتنسي. الريحه بتاعت البلد دي ريحه التراب، ريحه الدعاش، ما تنسوها يا جماعه. الكلام ده بالذات طب ما هو متوكل، ما تنسوا ريحه الدعاش بتاعت البلد دي. السلام باركولا. عليكم. السلام. دمتم طيبين يا. دمتم بخير.